حبايبي الحلوين، النهاردة هنحكي لكم حكاية أشطر الشطار. في يوم من ذات الأيام كان في 3 أصحاب، الحمار والثعلب والكتكوت. ال3 ماشيين في الصحراء والدنيا شمس خالص خالص، الجو حر وهم ال3 ماشيين تعبانين وحرانين. الحمار ماشي والثعلب ماشي والكتكوتة ماشية. الثعلب المكار رجليه وجعته من الحر ومن الرملة سخنة في رجليه. قعد يفكر الثعلب المكار يعمل ايه، والآخر وصل لفكرة. الثعلب نام على الأرض وقال: الحقوني الحقوني، رجلي دخل فيها شوكة، مش قادر امشي خلاص. الكتكوتة قالت له: تعالى يا ثعلب، تعالى وانا اطلع لك الشوكة بمنقاري. قال لها: مش هتعرفي تطلعيها عشان دخلت جوه خالص خالص، انا مش قادر امشي، انا تعبان. صعب الثعلب على الحمار، والحمار علشان طيب قال له: تعالى يا ثعلب، اركب على ظهري وانا همشي بيك. فرح الثعلب وبسرعة بسرعة طلع فوق ظهر الحمار. ال3 ماشيين، الشمس غابت والقمر طلع، وال3 واقفين راحوا في ظل شجرة واستخبوا وناموا. والقمر غاب والشمس طلعت والنهار طلع والعصافير شقشقت واليوم نور والدنيا جميلة. الحمار ماشي وشايل صاحبه والكتكوتة ماشية. الحمار طول ما هو ماشي يقول: أنا أشطر الشطار، أنا أشطر الشطار، شلت صاحبي علشان تعبان. والثعلب يقول: أنا أشطر الشطار، أنا أشطر الشطار، ضحكت على صاحبي وخليته يشيلني. والكتكوتة ماشية تقول: أنا أشطر الشطار، أنا أشطر الشطار، لا ضحكت على حد وخليته يشيلني ولا حد ضحك عليا وشل. فضلوا ماشيين ال3 ويقولوا نفس الكلام، وهم ماشيين مين سمعتهم؟ مين؟ العصفورة واقفة على الشجرة بتاعتها عمالة تزقزق وتغني. سمعتهم بيتكلموا، بصت لهم وقالت لهم: استنى انت وهو، انا عايزة اعرف مين فيكم اشطر الشطار. الحمار قال لها: انا يا عصفورة، انا اشطر الشطار، شلت صاحبي علشان تعبان. الثعلب قال لها: لا يا عصفورة، انا اللي اشطر الشطار، ضحكت على الحمار صاحبي وخليته يشيلني. الكتكوتة قالت لها: لا انا اللي اشطر الشطار، لا ضحكت على حد وشلته ولا حد ضحك عليا وشلني. العصفورة بصت واستغربت وقالت: طيب انا هقول لكم مين فيكم اشطر الشطار. قالوا لها: قولي. قالت لهم: شايفين الغيط بتاع الفلاح اللي هناك ده؟ قالوا لها: ايوه شايفينه. قالت لهم: روحوا هناك بطيخ، كلوا بطيخ واتبسطوا وتعالوا قولوا لي عملتوا ايه. طلعوا يجروا على البطيخ علشان يخلصوا ويجوا يقولوا للعصفورة وتقول لهم مين فيكم أشطر الشطار. الحمار جري بسرعة وصل الغيط. الحمار علشان حمار مسك البطيخة وأكلها كلها بقشرها وبذرها. والثعلب علشان مكار مسك البطيخة وكسرها على الأرض، أكل البطيخ وتف البذر على الأرض. وسابوا الكتكوتة في الغيط وطلعوا يجروا يحكوا للعصفورة. العصفورة شافتهم قالت لهم: ها عملتوا ايه؟ الحمار قال لها: انا يا عصفورة اشطر الشطار، انا اكلت البطيخة كلها بقشرها وبذرها. الثعلب قال لها: انا لا، انا اللي اشطر الشطار، انا يا عصفورة كسرت البطيخة، اكلت البطيخ وتفيت البذر على الارض. قالت لهم: طيب الكتكوتة عملت ايه علشان اقول لكم مين فيكم اشطر الشطار؟ قالوا لها: احنا سيبنا الكتكوتة هناك، ما احناش عارفين عملت ايه. بصوا لقوا الكتكوتة جاية تجري من بعيد بعيد. بصت لها وقالت لها: ها عملت ايه يا عصفور يا كتكوتة؟ الكتكوتة قالت لها: انا لا عرفت اكسر بطيخة ولا عرفت اكل بطيخة، انا كل اللي عملته ان انا زرعت البذر اللي الثعلب تفه علشان يطلع بطيخ والناس تاكل منه ويكبر
ويكتر ويبقى بطيخ. العصفورة بصت لها وقالت لها: انت يا كتكوتة اشطر الشطار، زرعت البطيخ عشان يستفاد به غيرك، مع انك ما كلتيش منه، بس تمنيت الخير لغيرك وزرعتيه علشان يكتر وكل الناس والحيوانات تاكل منه. الثعلب زعل والحمار زعل والكتكوتة فرحت وقالت: انا اشطر الشطار، لا ضحكت على حد وخليته يشيلني ولا حد ضحك عليا وشلته. انا اشطر الشطار، لا عمري اذي صاحبي ولا عمري ازعله، ولا عمري اخون ولا عمري اسيب اصحابي. وتوتة توتة خلصت الحدوتة، وان شاء الله ان شاء الله ميعادنا الحدوتة الجاية ان شاء الله.